واش خبارك الا شدينا الانسان وحطيناه في غرفة فحال هادو كتعزل الاصوات الخارجية بنسبة 99.9%، يمكن الانسان في هذه الحالة يسمع الدقات ديال القلب ديالو فحال هكا، ويسمع التدفق ديال الدم في الشرايين الاورده ديالو بطريقة سبحان الله.